بشو اذتنا السعودية؟ انا كلبناني ما شفت ولا مرة اذتني السعودية. انا نعم. اللي اذاني بلبنان هو ايران. ايران هي خربت لي بيتي، ايران خربت الاقتصاد، ايران جابت رئيس جمهورية اسمه عون، قعد 5 سنين بقصر بعبدا، دمر لبنان، رجعنا للعصر الحجري. نحن ما عندنا كهرباء، ما عندنا مي، ما عندنا تليفونات. نحن هلا بيقولوا غزة قطعوا عنا المي والكهرباء، نحن مقطوعة علينا من 5 سنين. قاسم سليماني مش له 45 سنة بيقول بدي حرب، بدي صلي بالقدس؟ وين قتل؟ قتل بالعراق. صح. الحرس الثوري ساعة بنلاقيه باليمن، ساعة بنلاقيه بسوريا. طب ما الحرس الثوري لما عملوا الخميني عملوا من أجل تحرير القدس، ولا مرة شفنا الإيراني رمى رصاصة وحدة على القدس، كله كذب. هو أكبر تجار للقضية، استغلوا الشعوب الإسلامية بقضية فلسطين، وعم بيعربدوا وعملوا إمبراطورية إيرانية تحت عنوان تحرير فلسطين والمستضعفات. شفناها هاي المسرحية اللي صارت من 4 أيام، هذه أولها تضرب التقدم اللي عم تشتغل عليه السعودية. السعودية عم بتحقق إنجازات هائلة وعم بياخذوا القرار. أنت بتعرف حماس ساعة بتقول أنا بالحضن العربي، ساعة بتطلقوا بالثلاثة للحضن العربي وتروح على الحضن الفارسي، ساعة بتقاتل مع جبهة النصرة بسوريا ضد بشار الأسد، ساعة بتصير الجند الأول عند بشار الأسد. ما مش معروف ربهم شو هن.